تنضم إلينا في هذه الزاوية زميلة الصحفية في 24 نيوز أريج حكروش. أريج، قبل أن نأتي إلى الإطاحة به، لو نعود إلى بدايات عمران خان وكيف استطاع أن يهيمن على المشهد السياسي لفترة، منهيا الهيمنة التي لطالما كانت تعود لعائلات هي التي تحكم المشهد في باكستان. صحيح، يعني عمران خان هو نجم الكريكت السابق، كان من ضمن 4 دوليا كنجم لهذه اللعبة. عام 1996 استطاع أن يدخل المضمار السياسي، واستطاع أن يشكل حزب، وهو الحزب الأول الذي كان ليس ضمن العائلات المتحكمة في المشهد السياسي الباكستاني. شخصيته الكاريزماتية استطاعت أن تجلب له شعبية كبيرة. أيضا ماضيه في الرياضي أيضا ساعده على هذا الشيء، وفي المقابل